العدل والإحسان نتقدم بأحرى تعازينا إلى أسرة الشهيد وإلى أسرته الكبيرة المعطلين والمعطلات في هذا البلد الحبيب. لقد حدث ما حذرنا منه طوال سنين، لطالما حذرنا بأن الامتداد السياسي والأفق المظلم الذي تسير فيه البلاد سيحدث طوفانا وسيحدث كوارث وسيحدث أحداثا بدأت بدايتها بحالات جماعية. تعرفون جميعا ما يعيشه الشعب المغربي من فقر ومن ظلم. تعرفون بأن المجتمع المغربي في المغرب من طوله وعرضه يعيش اختناقا واحتقانا اجتماعيا خطيرا. الكل يعرف ويقرأ ويسمع هذا الغليان الاجتماعي الذي يعيشه المغرب. فهي حالة جماعية يعرفها المجتمع المغربي. إضافة إلى هذه الحالة الاجتماعية الجماعية بدأ النظام يحصد نتائج سياسته الفاشلة بحالات فردية. لعل الحدث الذي نحن هنا من أجله واحد من هذه الحالات الفردية. لا يمكن في الهيئة الحقوقية أن نلوم المعطلين، بل لا يمكننا بتاتا أن نلوم أي فرد من المجتمع إذا انسد الأفق في وجهه وأقدم على ما يقدم عليه الشباب المعطل. لا يمكن أن نلوم المعطل الذي أمضى أكثر من 30 عاما في الدراسة والتحصيل ليجد نفسه أمام باب مسدود، أمام قمع، أمام تعطيل وتهميش وتفكير. إن من أبسط حقوق الفرد على هذه الدولة أن يكون له نصيب من خيرات هذا البلد المعطاء. وأبسط حق للمعطل أن يجد شغلا يضمن له كرامة عيش ويضمن له عيشا كريما. إن هذه الحالة وغيرها نحمل فيها المسؤولية الكاملة إلى النظام المخزني الذي سد أذنه عن هذه النداءات المتكررة من قوى المجتمع الحية التي تقول له كفانا مصلحية، كفانا التواء والتفافا على مطالب شعبنا، كفانا مسرحيات، كفانا إصلاحات زائفة، كفانا شعارات خاوية فارغة. إن المعطل الذي انسد الأفق في وجهه لا يريد شعارات، بل يريد إرادة حقيقية للإصلاح والتغيير، بل يريد تغييرا حقيقيا يراه بأم عينه، لا أن نذر الرمان في أعين الشعب. كفى ثم كفى ثم كفى. إن الشعب لم يعد تنطوي عليه هذه الشعارات الفارغة وهذه الحيل الخادعة. إن الشعب يريد تغييرا حقيقيا. إن الشعب لم يعد ذلك الشعب الذي مضى عليه الزمن.
سيصنع التغيير بنفسه، فإن الشعب سيصنع التغيير بنفسه، فإن الشعب سيصنع التغيير بنفسه. وإلى المعطلين: نقول للمعطلين وعلى رأسهم زيدون رحمه الله: إن النظام لم يكفه المأساة التي تعيش أيها المعطل، لم يكفي أن جسدك يحترق يوما بالشمس وأن قلبك يتعصى يوما من الفقر ومن القمع، فقد زادكم محرقة أخرى. نسأل الله أن تكون آخر الأحزان، وأن يكون هذا الحدث فتحا على هذا البلد